السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حيا الله الأحبة المتابعين عشاق العطور حول العالم. عطر جديد، تحفة جديدة بطبيعة الحال. طلعوا لبرا في عطور ال niche، العطور ذات الأداء الخارق، الأداء المتفجر، عطور الفخامة، عطور المناسبات. معنا شركة جديدة محبوبة جدا عند كثير وبزاف ديال الناس، فريدريك مال. والعطر اللي معنا هو العطر الأيقوني، التحفة الفاخرة، الوعد. الله على سمية، سميتو بعدا راه كتجيب لك التمام. اما الريحة بلاتي غنوصفوا الريحة، وانا راه خايف لا تخرج لكم الريحة من الشاشة بكثرة، يا لطيف، كثرة الروعة ديالها. عطر الاصدقاء فيه العود، فيه ال vanille، فيه الورد، فيه مكونات واحدة اخرى، ولكن المتفق عليه هو ان هذا العطر عطر شتوي، صالح للمناسبات. رشه وحده من هذا العطر اعلان سيطرة عطريه مدمرة لاي بلاصة دخلتي ليها. شوف راه واخا الناس اللي معاك يتريحوا باش ما تريحوا، غتريح 3 رشات 4 رشات بالوعد، صراحة غتخرب عليهم التريحه ديالهم. صراحة عطر اناني متوحش في الاداء. الوعد by فريدريك مال، القنبلة الموقوته اللي كيبغي يفرض الحضور ديالو. وكما تنقولوا العطر ديالك هو الهوية ديالك. تحياتي.